بتطلع لبرا، ما بتجي لعنا ولا بنروح لعندها. جابت بالتالي توم صبيان وبنت. أنا ما شفت من وقت اللي كانوا 3 سنين، جربتهم بالبيت ومسكرة الباب عليهم، ما خلتهم يروحوا على المدرسة، تروح تجيبهم من المدرسة، قال لحدا يضربهم. رحنا دقينا البيت، ما فتحت الباب، تفتح طفقت الشباك، واقفين برا، أنا ما قعدت حسين توقفت، طبقت الشباك وطفت الضوء، قال لك يا أما ما بتفتح لي الباب، ما بتطلع لبرا، وإكرام ما بتفتح لي، افتح الباب، ما تفتح الباب. هي إكرام خلص عقليتها السوسة براسها ما عم تنقام وما تفتح الباب. مين ما بيشتاق لأولاد بنته؟ من الشباك لجوا ما تخليهم يقربوا، خلص خلص.